تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك، وأهلا بيك معانا في هذه الرحلة من رحلات روائع يوم القيامة. احنا اتكلمنا وانا عارف ان انا اي كلام قد يكون واقعه جديد عليك، وقد يكون بدأت تحس بالقلق والشيطان بدأ يدخل ويهجم ويخوفك ويقول لك كلام، ولكن كل اللي عاوزه منك عشان تستفيد بجد استنى لغاية آخر حلقة ثم تبين وبراحتك خد قرارك. خلي بالك أنا ممكن أطلع غلطان، أنت دورك تتبين، أنت دورك تفكر وتشغل عقلك. لما أنا اتكلمت للأسف على موضوع إن هم اهتموا في الماضي بالسند بالرجالة وده كذاب وده بيضع الحديث، عارفين أنا ليه ركزت على الحتة دي وحبيت أقولها؟ عشان هديلك صدمة مؤلمة إن موضوع الرجالة أو علم الرجال وإن ده كذا وده كذا اللي أنا بحب أسميه غيبة ونميمة وأحكام وده كله منهي عنه في الدين، اتحط مخصوص لنسف القرآن. ارجع وابحث عن اللي جاب لنا القرآن حفصا عن عاصم، الرواية الموجودة في كل الدول العربية تقريبا. شوف علم الرجال عندهم بيقول ايه عن عاصم وبيقول ايه عن حفص. بيقول عن عاصم انه كان بينسى وما كانش بيحفظ، وقبل ما يموت كان بيغلط في القرآن وكان بيقول الآيات غلط عشان يضرب لك القرآن اللي بين ايديك. وقالوا عن حفص انه كان ألعن من عاصم، ده في علم الرجال، وانه هو كان كذاب وبيألف أحاديث عن الرسول. فالاتنين اللي السند بتاعهم في كتاب ربنا اللي بين ايديك كان بيتضرب بعلم الرجال. فانتبه وشغل عقلك. عشان كده انا قاصد اكون قاسي جدا وقوي في الحتة دي وتبين. المهم تبين لان انا لما كنت بتبين اتخضيت وصدقت في الاول لوهلة لاني كنت مؤمن بموضوع علم الرجال ده، وشكيت حرفيا في القرآن لما هم اوهمونا ان تصدق ده جاي غلط وان في روايات اتمسحت ودي الرواية اللي طلعوها عشان كذا، والرواية الاتنين الكذابين دول هم اللي بقت سائدة. فالواحد كان مرجوك في الاول لغاية ما قعدت لي فترة طويلة اعمل بحث بنفسي على القرآن لغاية ما تأكدت حرفيا ان كل حرف فيه صح. وربما بعدين اتكلم عنه في حاجة مختلفة عن البرنامج ده ان شاء الله وهنزلها على الانترنت، لان دورك انت كمان تتبين وتفكر عشان تكون واعي لروعة وحجم وكرم هذا الكتاب اللي جاي لك من عند الإله. حاجة مهمة عايزك تعملها، هتعمل السجود بالمعنى اللي شرحته قبل كده. ترجع للأصل. خلي بالك السجود هو عملية نفسية، ممكن يصاحبه عملية جسدية زي اللي بنعملها واحنا بنصلي، زي عارفين الهيئة اللي بناخدها ساعة الصلاة اللي اسمها السجود شكليا، ده هو أصلا شكل البيبي في بطن أمه، فده الشكل المادي بتاع السجود. ولكن للأسف تم التركيز على الشكل المادي، لكن عملية السجود النفسية الأصلية ما حدش يهتم بيها. انت عارف ان السجود بالمعنى العامي كده هو الريستارت. ركز معايا عشان تفهم روعة هذا السجود، وانا كنت هتكلم عنه في المصطلحات اللي جاية، بس هنا طالما جه مكانه عشان تتعلم تعمله هشرحها بصورة سريعة ودقيقة. لما يكون معاك جهاز موبايل او كمبيوتر وبدأ الجهاز يتقل، عشان الجهاز يرجع سريع تاني بنعمل ايه؟ بنعمل سجود مصغر او سجود مكبر. يعني ايه الكلام ده؟ السجود المصغر تعمل ريستارت، تطفي الجهاز تفتحه تاني فبيصفر كل حاجة وبيرجع يشتغل أسرع من الأول. طب لما عملت السجود المصغر ده منفعش، بتعمل سجود مكبر، بتفرمت وتنزل سيستم جديد فبينزل فريش سريع. اهي دي عملية السجود. تخيل بقى لما تكون المفروض تعمل عملية السجود، تسجد تنسى كل الأحداث وكل المواقف لأنك متحكم في أفكارك وتفرمت كل حاجة، وبعد عملية السجود وانت مع الإله تقوم كأنك لسه جاي الأرض النهاردة، لا في أحداث حصلت في الماضي ولا في لخبطة ولا شايل هم. اهي دي عملية السجود اللي بترجعك لحالة الأصل. عشان كده اللي بيعمل السجود بدقة لازم يبان في وشه النضارة، لأن نضارة الوش مرتبطة بالأفعال
والحمل والطاقات المحملة على عاتقك من الماضي للأسف، وبالتالي بيبان كبر السن من كتر الأحمال للي ما عملش سجود في حياته. حلو. عشان كده سيماهم في وجوههم من أثر السجود، وهتبان وهتشوفها، والكلام على الدنيا على فكرة. المهم، عايزك بقى تعمل عملية سجود، انك ترجع وبالتالي تبص على النصوص اللي جاية الفترة الجاية ساجد. يعني ما عنديش نظارات، انا هتعمد لا هقول لك النص ده فين ولا في انهي كتاب ولا مين اللي قاله، عشان ما شوهش ادراكك. عايزك تتبين وتتعود تعرف انت بنفسك تعمل التبين. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا مش جاي اقول لك انسف السنة ابقى انسان مش فاهم لو انا عملت كده، او انا جاي الغي السنة. لا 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 لا، مستحيل. لا يجرؤ بشري على وجه الارض. يا راجل، ده انا باخد كتب ناس ممكن يكونوا كفار وملحدين، صح ولا غلط؟ هاجي على كلام ممكن يكون سيدنا محمد قاله مش هاخده. مخك فين؟ ولكن انا لازم اكون واعي وعندي معيار دقيق انك تكون منتبه ليه، وبهذا المعيار تبدأ تفهم وتطلع اللي هتمشي بيه، لان الموضوع في الاخر مش لعبة. اذا كان انت في الحياة العادية لو جالك بتوع الطب مثلا ولا الصيدلة، ما ممكن يكون العالم اللي قال المعلومات دي كلها الله اعلم دينه ايه، ممكن يكون بيعبد طوبة مثلا، حقه، هو حر بيعمل اللي هو عايزه، بس بتاخد العلم اللي عنده، صح؟ ايا كان دينه هو ايه. طب لما يكون بقى علم جاي لك وحد قال ان ده من الرسول، دورك تتبين، لانه لو فعلا من الرسول هيكون مفيد جدا وهيعمل لك نقلة كبيرة في حياتك. بس ازاي تتبين؟ هتلاقي ربنا قال في الكتاب بمنتهى الوضوح ان هذا الكتاب تبيانا لكل شيء، وان هذا الكتاب بيبين لك الذي كنتم فيه تختلفون. يعني ايه؟ يعني لو احنا عندنا اختلافات ومش عايز تعرف، طب يا رب سيدنا محمد مات، انا اقدر اتأكد ازاي ان هو اللي قال الكلام ده؟ اكيد طبيعي، اول بديهيتان ان هو لا يمكن يلغي لك كلام من اللي ربنا قاله في الكتاب لانه رسول سلم لك الكتاب. تاني بديهية، لا يمكن يحسسك ان الكتاب ناقص، هو بيشرح، المفروض يبين لك، صح ولا غلط؟ بيشرح ويوضح ويبين، لكن يحط لك حاجات ملهاش علاقة باللي في الكتاب ويزود لك حاجات تخضك وتحسك ان الكتاب ناقص، لا. عشان كده بقول للناس قبل ما تبدأ تعمل عملية السجود، في أمر مهم جدا لازم تعمله، إنك تبدأ تفتح كتاب ربك وإنت في رمضان دلوقتي، وعلى الأقل طلع العقوبات، وخد القاعدة الخطيرة الرئيسية دي: ربنا مش بيعمل لنا كمين. ركز معايا كويس قوي، إله الكون مش بيعمل لنا كمين. يعني لا يمكن يجي يوم القيامة يعاقبك وتقول له أصل الكتاب ما كانش فيه العقوبة دي، يقولك لا أصل أنا كنت باعتها مع حد تاني غيرك أو مع فلان. لازم كل العقوبات موجودة في الكتاب، وهذا الكتاب اللي فيه المعيار اللي هنتحاسب بيه في الآخر. وبالتالي أي حد هيكذب عليك ويقولك إن فيه عقوبات تانية على حاجات مش في الكتاب، اعرف إنه عاوز يدخلك في حالة ويطلعك من الطريق ويخليك تقع في الحالات والنتائج السلبية اللي قلناها في الحلقات. تاني حاجة، ودي خطيرة ومهمة جدا، إن أنا لما أجي أتبين أو أتدبر بعيد عن الحاجات اللي ربنا قال عنها عقوبات، وبالتالي ما أجيش أتدبر وأقوم مطلع حاجة إنها صح وربنا قايل عنها إن ليها عقوبة. يعني ما حدش يتدبر ويقول أنا تدبرت لقيت إن الغيبة والنميمة مهمة للحفاظ على الدين، وإن الفاسق ينفع أقول نميمة عليه عادي واغتابه عادي. ده ضل الطريق، لأن أكبر سورة فيها عقوبة نزل سورة كاملة في القرآن: ويل لكل همزة لمزة. وربنا نهى عن الغيبة وعن النميمة، هماز مشاء بنميم، وربنا نهى إن أنا أبدأ أعمل كلام سلبي على الناس واغتابهم. وحتى ربنا أمرنا قولوا للناس حسنى. حلو كده؟ تعالوا بهدوء نركز عشان نبدأ بقى نفتح النضارة، نشيل كل النضارات ونبص بعينينا. بس عايز أقول لك مقدمة صغيرة كده، إن أنا قعدت أبحث وخدت وقت كتير قوي، لأني كنت بشايف تأثيرات سلبية حاصلة على الناس، وكنت ببحث بحكم شغلي في علم النفس إزاي الناس
الإيمان باليوم الآخر عندهم ضايع كده. إزاي الناس مركزة في حاجات بسيطة فرعية، والحاجات الرئيسية الكبيرة الأصلية اللي هي مهم تكون شغالة فيها تتدرب عليها طول الوقت سايبينها وركنينها. عايز أقول لكم أنا ببحث عن يوم القيامة لقيت حوالي أكتر من 12,000 حديث ما بين صحيح وحسن والمراتب الحديث وموضوع ومكذوب، بس 12,000 حديث عن يوم القيامة بس. عشان تعرف حجم الشيطان واللعب كان شغال ازاي. كان في حوالي أكتر من 12,000 حديث تاني عن النار، حوالي 5,000 حديث كانوا عن الساعة، 3,000 حديث كانوا بيتكلموا عن القبر وعذاب القبر واللي بيحصل في القبر، 2,000 حديث عن العذاب و2,000 حديث عن جهنم. الموضوع ده شاغل ناس كتير قوي، والشيطان عشان منهج السيطرة ومنهج الرعب ومنهج التخويف كان ماسك الناس بالسيطرة بالخوف، وبالتالي تم التحبيش بمنتهى القوة على الكلام السيء اللي للأسف لو جيت تبص في كتاب الله هتلاقيه موضوع بتوازن، موضوع في مواضعه الحقيقية. مستعد؟ ارجع بهدوء كده بظهرك، تأمل بس، وعايزك تقرأ معايا هذه النصوص بهدوء. هنتكلم في الأول عن موضوع الحساب. يلا بص كده هذا النص واقرأ معايا. من حوسب يوم القيامة عذب، فقلت أليس قد قال الله عز وجل فسوف يحاسب حسابا يسيرا؟ فقال ليس ذاك الحساب، إنما ذاك العرض، من نوقش الحساب يوم القيامة عذب. يعني ببساطة كده بيحط النص وبعدين يحط لك الفكرة اللي ممكن تكون في دماغك عشان ينسفها لك. يعني انت دلوقتي لو اتحاسبت هتتعذب. انت متخيل يوم القيامة لو انت اتحاسبت يبقى في عذاب؟ امال ايه؟ المفروض ما يكونش في حساب اصلا. وبالتالي هتبدأ تفهم ليه ناس كتير بيدعوا دلوقتي يا رب دخلنا الجنة بلا حساب ولا عذاب، لأنه عنده ده في العقل اللاواعي. طب طالما مفيش حساب يبقى الأعمال كلها مش ههتم بيها، وهبدأ أركز في حاجات هتيجي بعد شوية. بس اقرأ النص ده كده. وعدني ربي عز وجل أن يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب ولا عذاب. والنص ده كمان يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب، هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون. والنص اللي بعد كده تاني، وعدني ربي أن يدخل الجنة من أمتي 70,000 بغير حساب ولا عذاب، مع كل 1,000 70,000 و3 حثيات من حثيات ربي. انت واخد بالك؟ عشان كده في ناس كتير قوي لما يتقال لهم انتبه، انا اكدت وبقول لك من الاول احنا جايين الارض ليه؟ احنا جايين في مرحلة ربنا ادانا الحرية وادانا الامانة وادانا العقل، ومهم نتدرب في الافكار او على الافكار عشان المرحلة اللي جاية محتاجة انسان تزكى، والتزكية مهمة جدا، انك نظفت كل الاشياء السلبية وعمال ترتقي وترتقي وترتقي. فلما يجي لك نصوص تنسف كل الكلام ده وتنسف شغلك ويقولك ان في بونص، ده في ناس كده كوسة هيعدوا كده، يلا هختار 70,000 هعديهم، يلا بالسلامة مش هتخش الجنة، هتخش كده عادي مفيش حساب، ويوهمك ويحط لك ده في عقلك من الأول، ويقولك لا ده مش 70,000 بس، ده مع كل 1,000 منهم 70,000 تانيين. بالله عليك لما ده اتحط في اللاواعي فهمت بقى؟ فهمت بس لما بينت لك ان ده ممكن يطلع غلط، انك هتفوق الله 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 الله، ده لازم اشتغل بقى، ايوه لازم اعمل بجد، ايوه. عشان كده مهم تفهم انك جاي عشان تسعى، جاي عشان تعمل. اوعى حد يشوش لك النهايات فتخرب البدايات والواقع وحياتك تضيع في الاخر. ركز معايا كمان كده على هذا النص. يجيء يوم القيامة ناس من المسلمين بذنوب امثال الجبال يغفرها الله لهم ويضعها على اليهود. انا مش هقولك مين اللي قايله ولا هقولك في انهي كتاب، بس انت فكر، بص على النص كده، بيقولك ان في يوم القيامة، شوف الصورة في الاخر، هيجي ناس عندهم ذنوب زي الجبال، فربنا هيغفرها لهم ويبص بقى ده يهودي يلا تعالى يحطها عليه. يعني نسف كل آيات القرآن حرفيا.
طب هو ذنبه ايه؟ طب يعني يشيل ذنب غيره ليه؟ انت متخيل؟ مش هقولك مين عشان تفضل ساجد وتبص وعندك معيار كتاب ربك. نكتفي بهذا القدر ونتعمق أكتر بكرة إن شاء الله. أراك بألف خير.